السلام عليكم الخوت خواتات. اليوم عندنا حلقة مسطيه، اليوم حلقة مبلبله. انا واحد خيتي بغات تدورنا على حكيم زياش، بغات تدخل لينا الوسواس في الدماغ، بغات نتبعوها ونخليو خويا باطال على قدو. تلاقيت مع اكبر متكبر تلاقيته في حياتي comme par hasard دابا في المول. عاودي اش قلتي؟ عاودي اش قلتي؟ comme par hasard دابا في المول. دوا بالعربيه، دوا بالعربيه، ما فهمناك شنو بغيت توصلي لينا كاع، ما فهمنا والو. جاية كتبص عليا وتدوسي، جاية كتبكي عليا بالفرنسي. هو footballeur مغربي. دخلنا لك بالله football مغرب كيلعب كورة ترى كيسحاب ليا كيدير انا روتيني اليومي ولا شي حاجه، ما كنعرفوش اشنو، ما كنعرفوش. الله قلتي لي فتيني انا في هاد اللعيب وحق. ومع كان معايا صحاباتي ماشي مغربيات و il était à côté donc شتي، ها حنا دخلنا للمعقول. ها شتي اش قلت لك في الاول؟ قلت لك هو راه كيدير روتيني اليومي والطبخ وداكشي. ها انت قلتيها فمك، راه الخوت راه il est à côté كان كيعمر براد ديال هادشي، donc هي كبير. علاش كتكذب؟ سير اصاحبي من المسوقة انا كنكذب. عندي الدليل، راه ما كندويش هكا. ها هو الفيديو، شوفوا بعينك، يلا. Moroccan mint tea. Ouais. Oh, c'est qui le meilleur? We got the best one, bro. ويا الركراكي كاينه ولا ما كايناش؟ ها. كاينه، عندك الصح، كاينه. يلا قلت لي hi، كيخنزر mais vraiment سيد il est pas normal. جا عند واحد المغربي قمعو. ها باش نفسروها مع بعضياتنا دابا، انتي شتي مع الاخر شتي، حنا زياش راه ما يقمعوش، حنا افترضوا قمعو كاع، افترضوا حنا، وانتي جيتي بغيت تباني قدام الاخر قال hi، شنو بغيت تبيني للاخر؟ زعما راه انتي زعما عندك المعارف، زعما راك تي واعرة زعما. ها يكلمها لك زياش، انا عارفو زياش يكلمها لك، ما عندوش ديك زعما حنتي زعما دريه بنت غادي زعما نخل الاخر مقامعو ما دواش معاه يجي تيدوي معاك. حنا غير كنفترضو مع الاخر، اما هو ما يقمعوش، ولكن حنا نفترضو قمعو، انتي تلاحيتي بغيتي تباني، اذا انتي فيك الفز، فيك شي حاجة ماشي هادي. زيدي كملي شنو. قلت ليه راه it's not nice، ويقول لي fuck you. كلمها لك ولا ما كلمهاش؟ كنت بريش قبيلة قلت لك هودني منك راه دمو سخون، ما سمعتيش الهضرة. ها هو كلمها لك دابا، تبريش قبيلة تبريش دويتي معايا قلتي لي hi، خنزر وزاد ضعف الاخر ومازال ما مركتيش، مدلول كيبقى مدلول. كملي الهضرة نكملو كاش درتي تاني باش جاوبتي. قلت ليه fuck you. اش شتي ما مأدباش دابا.